الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوب ماشاء والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان اللہ سبحان اللہ بسم الله الرحمن الرحيم أعطيناك الكوثر بسم الله الرحمن الرحيم أعطيناك الكوثر سبحان اللہ فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر سبحان اللہ فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر
صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ما شاء الله.